الفتق الإربي في البنات جالي طلبات كتير جدا في المسيرة اللي فاتت كلها خلال سنتين، يعني من ساعة ما ابتديت أكثف كلامي على الفتق الإربي في الأولاد، إن طبعا نسبة حدوث الفتق الإربي يعني الفتق أسفل البطن في البنات 1:8 للولاد في الأطفال. فالبنات من سن يوم تلاقي أسفل البطن ساعات في بعض الأطفال حتة متورمة عند نهاية البطن لو الست عايزة تفهم يعني عند مكان الجرح بتاع القيصرية اللي هو أسفل تانية في البطن خالص، يا على اليمين يا على الشمال يا على الناحيتين. الأمهات لو جه للبنت متأخر سن 2 3 5 6 8 بيتخضوا خضة كبيرة جدا لدرجة ما بيبقوش عارفين ده ايه ويطنشوا في منتهى الخطورة. لأن زي ما في الولاد الفتق الإربي يتم عمله بدون تلكؤ بدون تأخير بدون تأجيل، ففي البنات برضو مع من نوع التأخير والتلكؤ والتأجيل. ليه؟ لأنه زي ما في الولاد بيأثر على الخصية، في البنات بيأثر على المبيض. هو ايه علاقة المبيض بالفتق؟ المبيض أقرب حاجة قاعد جنب الرحم كده يمين وشمال. الفتق ينزل في المبيض، الفتق يرجع المبيض مكانه. هو مين اللي بيورم في الفتق بره وبتشوفوا الأم؟ المبيض. 80% من الفتق الإربي في البنات اللي هو أقل شهرة من الفتق الإربي في الولاد ب1:8، 80% منهم المبيض هو اللي طالع، واللي بتشوفيه تحت ايدك تحت الجلد ده هو المبيض. و20% بيبقى أمعاء، تبقى الأمعاء سباقة كده زي الولاد وتنزل في الفتق وتطلع والمبيض ملوش دعوة. لدرجة إن ساعات نشوف المبيض والأنبوبة اللي هي أنبوبة فالوب اللي هي الفالوبيان تيوب وكمان حتة من الرحم تنزل في الفتق لو كان فتق كبير. وبنشوفه في سن يوم وفي سن أسبوع وفي سن شهر وفي سن شهرين وفي سن 6 وفي كل الأعمار. هذا الفتق تجنبا لتكرار الأسئلة خلقي ولدت بيه، مفيش أي تأثير للحزق عليه غير إنه يظهره، لكن هو موجود من الأول، مش الحزق اللي سببه، الحزق اللي أظهره. ونتيجة لذلك بعد العملية الحزق لا يؤثر لأنه كان كيس خلقي، ملوش دعوة بأدوية في الحمل، ملوش دعوة بزواج الأقارب. خلصنا عشان الأسئلة يتقضي عليها كلها. آدي قصة الفتق الإربي. عمليته تكون في الحال خلال أسبوع من اكتشافه، لقينا مورم جامد عمليته بكرة، عمليته دلوقتي، على حسب ما جراح الأطفال يقضي ويحكم. العملية بتكون ببنج كلي، البنج الكلي ليس فيه مشاكل لو كان عند متخصص في مستشفى أطفال متخصصة بدكتور تخدير متخصص بجراح أطفال خبير. الفتحة بتاعته 2 سنتي، لو بنت كبيرة شوية 8 سنين 10 سنين يبقى 3 سنتي. بنعمل فيه ايه؟ بنشيل كيس الفتق، نطمن على المبيض، نطمن على الأنبوبة، ساعات نصورهم عشان تطمين للأب والأم فقط. وبنقفل القناة الإربية عشان ما يحصلش الفتق تاني عضلات في عضلات، وخلصت. بيتقفل تجميليا، الجرح ما بيبانش، وبعد 6 شهور ما بنعرفش نتعامل عملية في الطفلة دي. هذا وإلى لقاء آخر إن شاء الله.